ذادي، درت النفس مالي، عشقك يا قمر عالي، عشق موت ولا صبر علي انا واسمالي، وعيني تنمالي، رجاله ولا صوت ولا صوت. شو ما تباوع علي؟ قاعد تتذكريها الأغنية؟ من كنا تذكريها ولا؟ مسافرين. باوع علي باوع. صورة يمك واقفة. وهسه صورة يمك واقفة. وهسه بيها طسة. أريد أغاني حلوة. حسين الجسمي، حسين الجسمي جاسم. يعني اللي حسين جسمي؟ أحبه مال إجا الليل الشيخ الليل. بمن تذكرت؟ بيك. شنو يعني؟ يا موقف مثلا؟ من يجيني الليل وأنت بعيد علي. هاي شنو؟ والله. كاف استعراض، تستعرضين هواي. جاسم باوع علي. أني ما أحب اقدر اباوع عليك. جاسم. خاف ما انام بالليل، بس اباوع عليك ما انام بالليل. جاسم. قولي. جاسم، أني أحبك من تشرب الجقارة هيك تباوع، هذا تطلع الدخان تنفخه يجي على وجهي. الله الله. سويها سويها هسه، سويها عليك الله. يا عاد اريد انام، وراي دوام ووضعية وباكر خميس. اي بس هالمرة اشرب جقارة بخاطري. والله ما دام قلت لخاطرك حتى الجقارة راح اطفيها. لا لا لا. طفيتها حتى الجقارة طفيتها. باي. ايش طالع اليوم؟ شنو؟ ايش لابسه اليوم؟ شكو؟ عليك الله اشرب جقارة وانفخ هذا هيك الدخان علي، احب هيك. شنو انت كابريته؟ انفخ الدخان عليه؟ عافية عافية، انفخ الدخان علي، احب هيك. هيك تسوي، هيك تسوي، احب هيك. شنو هاي المناشدة مالتك مال الرواتب؟ بس ناشدتي بعد حتى الرواتب انقطعت من الناس. لا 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 لا، زميلتي قالت بابا استلم. هاي شنو؟ عليك الله. وانت استلمتي؟ استلمتي؟ لا. لا، أنا ببيتي تستلم راتب. ومال بابا الشهيد؟ هم اللي يستلمونه وينطوني إياه. أقول اشرب جقارة، اشرب اشرب عافية قبل لا تروح كاميرا. عايزة انتي مثلا شو تسوين بيه؟ اشتري بيه مكياج وملابس. يلا اشرب جقارة، اشرب جقارة. بطلت الجقارة صار لي هواي. عافية عافية، اشرب جقارة. يلا يلا اشرب جكارة، يلا يلا اشرب جكارة، يلا. ليش؟ يلا اشرب جكارة، أريد هيجي تسوي تنفخ الدخان علي. شنو هذا اللي وراك، كنتور؟ ايه. شبيه؟ هاي الطابق الثالث مرات أقعد بيه. ليش؟ تخافين من اخوك؟ لا عادي. هذا الوقت؟ تخافين من اخوك الوقت. اشرب جكارة، اشرب جكارة، اشرب جكارة. يابا بطلت الجزاير، شنو انت ما تخافين على صحتي مثلا؟ بس هالمرة هيك شوية، هيك أريد هيك تطلع الدخان تنفخه علي، عليك الله. يلا اريد انام، اكو شيء. إيه اشرب جكارة، اشرب جكارة، اشرب جكارة واروح انام. مسهرة الناس وياك، مسهرة الناس وياك يابا، لو روح نام خلي الناس ترتاح. اي هسه اي بس اشرب جكارة، اريد اشوف شلون تنفخ الدخان. بس بطلي راح ابدل، راح اكسر السيم كارتات، ترى خليها ببالك، السيم كارتات كلها راح تتكسر، مال البيت كله راح يتكسر السيم كارت. خابر اجي على الخريطة، على الخريطة اجي لبيتكم. جنب بيتك يا كامل الدباب. شلون تدلين الخريطة؟ انت بس تطبين بغداد، بدي اروح لك بس دليل النهضة ولا العلاوة؟ لا أنا الحماية مالتنا يعني يجون للجراج ويوصلوني عليك. ألو ألو، عليك الله اشرب جكارة بخاطري، لا تكسر قلبه، عافية. بطلت الجكارة يا عادي. أغاني أغاني. هاي بما ذكرك الأغنية؟ دبي. بما ذكرت هاي الأغنية؟ من سافرنا. وينك؟ وينك هذا الكلام؟ من هذا الولد اللي شغلها. هذا المقطع حرام ما تسمعين. حتى المتابعين عبالهم على مودك. انت تعرف انا بسرعة. جاسم جاسم. غير تسكت لميس. ليش ما تباوع علي؟ أنا ليش ما تباوع لميس علي؟ بطلين يا معودة، بطلين ذا لميس. ليش ما تباوع علي؟ من هيك أسوي لك هيك؟ يعني تسوين هيك مثلا واحد يباوع عليك؟ إيه إلك أسوي غير تباوع. ها والله ما أعتقد اللي جاي يسوي هاي الفيكات. والله إنك، والله إنك عافية تبكي. بس هي مال البكي، عوفينا من البكي، عوفينا من البكي، إذا تكون الكحلة تبين يعني ما بيها مجال. لا أنت مو تعرف أنا بسرعة أبكي. مو تعرف كل زين، عندك معلومات كاملة. والله ما ادري، مو التمساح هم يبكي دموع تمساح التماسيح. ليش يبكي؟ وهذا التمساح يبكي منه لما يحصل فريسة مالته يعني. على شنو يبكي التمساح؟ كلاوات. يعني كلب. يكذب؟ كلب. يعني يكذب؟ آه، رب الكذب. صدق؟ شو أنا ما شايفة بالتلفزيون تمساح يكذب. شو يسوي التمساح؟ ما بس عنده هيجي. مثلا؟ بس ياكل الناس هيجي هيجي. شنو ياكل الناس؟ بالعكس بالعكس يا والله. معود، على حال القطة. والله أنا شفته. على حال القطة مال أخوك، يتربى بالبيت وعادي ياكل عادي خضروات شغلات عادي، حسب التربية يعني، تحكم التربية. جاسم. وين هو جاسم؟ وانا ادور على جاسم، وين جاسم؟ يا احمد والدي اللي يشوف جاسم يقول لي. وراي دوام وراي شغل الصبح، من الاخير راح اكسر سيم كارتات. أجيك وراح على تكلفني الخريطة. الشغله 25,000، وتعرفين انت الوضعيه هسه. أجيك على الخريطة. غير يقول كامل الدباغ، غير يقول الخريطه شلون؟ كامل الدباغ منو؟ شنو هذا كامل الدباغ؟ ما تعرفين انت غير والقرآن بقد ما بيبيتي. أعرفه. والنبي انت ما غير أعرفه. بقد بيبيتي. عشان ومن يشتغل والله ما أعرف. شنو السالفه؟ هذا حلاق. أوه. حلاق. حلاق. ايه؟ ايه. عاد كانوا يطلعون عليه حسافه يموت حلاق البريكيه. ايه. كانت عليها هاي مثلا يعني. أقول اشرب سيجارة. جاسم. شنو؟ اشرب. يعني انت ما تخافين على صحتي؟ لا شوي بس هيك. يعني انا اشوف الشخص المحترم ينصح الشخص الاخ يقطع الجقاير، يعني تقول لي دخن سجارة النوم. لا بس انفخ الدخان علي هيجي وطفيها. السجاير مو زين، السجاير السبب السكر، الضغط، وهاي امور من وراء السجارة تسبب ازعاجات يعني وامراض. خاطري عافية. شكو؟ ليش ما ترى طولت خلق وياك اليوم، طولت وياك خلق وطيتك مجال وسولفتي. الاخيرات عافية، الاخيرات اموت على الاخيرات. الاخيرات لو تصير عمرك 100 سنة انا همين اظل وراك. ولا شنو السالفة 100 سنة؟ تقول لي عمر تبقى هو حسان ذاك بال 75 تقريبا. تبقى يعني شنو؟ تبقى؟ تبقى ما تعرفيها؟ لا والله ما أعرف شنو تبقى. يجي طرطور ابن طرطور يقول خطية وليش ما تخطبها؟ يعني تبقى ما تعرفيها. احنا عندنا تابقة باللغة الكردية، بس تبقى ما أول مرة. شنو تابقة؟ تابقة عندكم شنو يعني؟ تابقة اسم كردي. ها؟ اسم كردي. التبقة تدرين شنو معناتها التبقة؟ يعني حبة حلوة. حبة حلوة. النوب حبة حلوة يعني شنو؟ والله ما أعرف. والنبي ما أعرف. حبة حلوة ما تعرفيها؟ والله ما أعرفها. ايش بيك هاي تلف هيجي على شيء ألوان بيها؟ حلويات مال أطفال؟ شنو؟ حلويات مال أطفال. لا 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 مو حلويات، لا حلويات شنو؟ لا. حبة حلوة أنا أقول لك شنو؟ يعني تشبه الرقية البطيخة. إيه. ناقص فيها شيف. شلون؟ شيف شنو؟ شوف هذا بالمطاعم اللي قدم اكل، انه هم تعرفي؟ يعني الحبة مال الحلوة تشبه الشيف؟ ايه. مم. شيف، شيفاز، هيك اشياء. مهم. هاي ليش تضحك علي؟ لا، مو اضحك عليه، لا بالعكس. ما تضحك علي. هسه بطني من هذا الموبايلات، بطني من عندها يا معود، لنا مشكلة وما لنا خلق هاي المشكلة. شغل أغاني لو تشرب جقاير؟ نعم، شغل اغاني، هو اليوم عندنا استعراض احنا. أنا أحب أسمع أغاني قدام حبيبي. حبيتك، لا تخليني اتجاوز عليك. منين جيت حبيبي؟ ايش تقولين حبيبي؟ هنا شكو بيها؟ حب القوة مثلا، هو الحب القوة؟ اي من لا والله. بالقوة. شلون بالقوة والله. بالقوة؟ شلون أنا بالقوة أحبك. مثلا؟ أنا أحبك وأنت ما تحبني، عادي. مشكلتك انت مو مشكلتي يابا. هاي الشيء شنو؟ عادي، شكو بيها؟ شنو؟ يعني يوم شلون تردين نبات بالشارع من وراك؟ تزوج ثانية وخلص، شكو بيها؟ أنت مو طويل شنو وسمين يعني وعندك يعني قيافة، أنت مو هي عندك قيافة. بالقيافة، شنو هاي؟ هي بالقيافة. ما تقدر تتعارك ويا اثنين نسوان، شكو بيها؟ مو عندك هيج عضلات وهاي، إذا نتعارك اثنيناتنا طبقنا يعني راس هسه براس. تحبين هذا قبل الزواج تدورين مشاكل مثلا، تردين عرك؟ لا ما أعرف، تحبين تعال كتلة؟ تحبين تعال كتلة؟ اخطبني، شكو شنو؟ بيها؟ اخطفك إيه. واجيك على فرس بيضة؟ فرس واخليك بيضة وراي؟ شنو؟ شنو فرس؟ جحا والحمار تعرفين ولا لا؟ حمار أعرف. شنو؟ حمار هذا يعني كرم، يعني اللي يسمع هذا حمار هيج يعني يعرفون الناس، مو حمار وحشي، حمار أبيض. استغفر الله يا رب، يا الله مين ذبش علي منين ساعة السوداء العرفتك بيها، والله العظيم والله ساعة السوداء شفتك بيها، مو بس اللي عرفتك بيها. يا اي والله واحد ياخذها يربيها تربيه، والله دخلت انا انت متربين اجيال ويصير عندك اطفال، ام فلان ام فلانه وهاي. ليش تبجيني؟ هسه عوف البكي، احنا البكي هسه مو يهمنا البكي، هسه مو سالفه شغلتنا مو البكي. راح اعطيك حل وسط، okay؟ شنو؟ بس تبطلين من الموبايلات، لا كل ساعه تتصلين يعني. شنو؟ بس تسببين مشاكل يعني هسه انت. شنو؟ والله مو هذا صرصره حمراء هسه ايش لابسه انت؟ ما ادري هي مال احمر، بيج حصبه انت؟ حصبة تعرفين شنو؟ الحصبه؟ اقص لا. اليد اذا تعرفين الحصبه. لا شو لا. تعرفين، بس فهمينا، تعالي فهمينا. أعرف يعني حصو. شنو؟ حصو والله أعرف. وين تعرفين حصو؟ حصبة يعني حصو. يلا عيني انا لا. شغل أغاني. ما شاء الله احترق الجو علي. شنو هالتعليق؟ شنو ما تقولون والله خبرتك. ها شنو؟ لا هم راح يندعوا لي ويجيبوا لك هذا، يجيبوك إلي. لا بالعكس يندعوا لي إلي يخلص من عندك. والله يندعوا لك يندعوا على لي الراتب. على مود يتعينون ويستلمون رواتب، راح يجيبونك إلي. لا يندعون بالعكس. لا هسه يندعون حتى أنت شو اسمه يجيبونك إلي. يقبلون مظرتي يعني؟ ما يقبلون مظرتي. لا شكو بس بيها، الله أعتقد محلل البنات راح أربعة تدعي إن لك. شاء الله. البنات راح الله تدعي لك. إيش شكو بيها، أني همين أدعي لهم إن شاء الله يتزوجون ويتعينون ويتحقق أمنياتهم، بس خلوا يدعوا لي أتزوج جاسم. وانا نيابة عن جاسم ما يتزوجك لو تطلع نخلة براسك وبراس جدك 17، هاي قطنة وشلعيها من اذنك. لا لازم يعني انا اعرفه صديقي، خوش ولد جاسم، ترى انا اعرفه يعني صديقي، علاقة قوية انا وياه. ليش انت شنو بديلها؟ انا جيرانهم. صدق جاسم؟ وين جاسم؟ بيته يم عائلته، انسان البديل يعني شبهه. جاي احكي وياك. ايش وقت تنامين رحمه؟ الوالده ايش وقت تنامين؟ النوم ايش وقت عندك يصير؟ لا ما احبها. هاي شنو هاي؟ شنو هاي؟ شنو؟ والله عيديها، شنو هاي؟ يعني تعال، مو؟ هم تعال ما تعرفيها يعني؟ يا تعال بالعكس. لا. روح روح. لا لا أنا قلت تعال، العفو. تعال هيك، هاي روح. يلا شغل الأغنية عيدها. تعال شمعك حبه شمعك كلام، تعال يا ابن الحلال، بس لك نبض المجال، تعال تعال تعال. اريدك انك واريد اشرب فيك. هاي القافل عليك، هاي مشكلة، هاي ما القافل عليك، هم كل من وحظه. وش هاي الشباب الحلوة المرتبة؟ أنا أريد قلبك. ها؟ شغل الأغنية، شغل لي، أنا غلطت قلت هيك، شغل لي إياها. يعني أنت راح تربين أجيال ويصيرون عندك أطفال وتتزوجين ودورين هاي السوالف. أنا أريد قلبك. ها؟ أريد قلبك. شنو الدكتور قال لك؟ شنو عندك فقر دم مثلا تدورين معلاق وهاي؟ لا أريد قلبك. لا. صحيح إيدي هيك أسوي؟ شلون؟ صحيح هيك سويت لك يعني نفس الأغنية؟ لا تعال هيك يعني، والروح هيك؟ الروح مثلا. أنا هيك سويت، هيك سويت. تعال هيك تسوي له. إي سويت لك هيك. كله مقلوبة، وهذا كل من وحظه بعد ما يعني تعرفين تطبخين بالأغنية. شوربة؟ تعرفين تركبين شوربة؟ لا بيض ما أعرف، بيض ما أعرف، أعرف هم طماطة ما أعرف، بس هالطماطة هيجي يقولونها صديقتي قالت، بس أني أستر مترهم هيجي هيجي مخربط وأخليه بالطاوة. ها؟ الطماطاية مو هيجي حلقات، أني هيجي أثرمها يعني هيجي مثلثات مثل الجبن أسوي. حلقة. المسلسل تبدي بحلقة، تموتين على الحلقات، كله بالحلقات من تردين تحكين. جاسم جاسم ارحمني جاسم. هسه يجي، هسه يجي، راح بشغله هسه يجي. من يجي شو اقول له؟ روح لك فدوى ارحمني. بقى راح اقول له الشغله، بس هاي الشغله بيناتنا يعني. شنو؟ اقول لك اياها بس بيناتنا. لا تخوفني لان انا دموعي بسرعة تنزل. لا لا سلامتك، دموعك شو نسوي بدموعك؟ ايش تفتهم العالم من دموعك؟ والله انا بسرعة دموعي تنزل. هسه اقول لك بهاي الشغله بس ما تحكين، ما تقولين لاحد. شنو؟ يلا. شنو؟ يلا سمعك. يلا. والله ما احكي بيناتنا. يلا. شنو؟ اسمعك. أنت تقول أقول لك. اي اقول لك بشغله بيناتنا يعني. يلا يلا سمعك سمعك احكي. يلا سمعك. يلا. أنت والله قلت كلني سمع اذا عندي شغل صار وياك. هسه يجي اخوك، هسه يجي اخوك. تعلمت على الكتل بعد، مدمنه مال كتل، مدمنه مال كتل بعد انت. اعرف الشغله. لك جاسم عيب يا معود، نصيب. لك جاسم عيب والجماعة. كافي دمعي يلا. واحد يسوى حتى الطار راح علينا النسيان ولا انسان والحل هسه ننام؟ لا شنو رقبتك توجعك؟ لا سويت لك حركة إلك. الي شنو هاي مسوي لي حركة؟ هاي شنو؟ انا عبالي رقبتك مشنجة. لا ما بي شي، بس هيجي سويت. مال الوقعة، مال الوقعة، ذكرتيني بالوقعة. قد لقيتي صدق من وقعتي؟ ماكو صوتك عني. هاي خاتمة يعني بعد من عندها وراح ادخل البيت. اشتاق لك ولا بعد يشتاق الحب القوي بعد لا يحكي عليك، لا يقول اللي جيت عيب يحكي هالكلام. انا ربيت كان راح حسي وما صبرت علي ويا كان راح وطالع عندي وما صبرت علي ويا انا من حتى نسيت يعني ما حاول انسى فرحني والله والله لما نرجع. جاسم باوع علي يا جاسم، جاسم كل شيء خلص. بابا اريد ننام، يلا كافي هسه شغل لك اغنية ما اخلص من عندك. اشرب جقارة. اخذ الكاميرا ما اخلص من عندك. نامي يا عمي نامي. اشرب جقارة نامي. ورا، اشرب جقارة عافية. ليش بابا هسه؟